لا viande hachée لا والو، غير بربوعة صدر دجاج، وحنا دايرين هاد الجريوات المحشيه على طريقتي، تجيك بنينه تقتل. في شوية زيت راح نقلي هذاك القلب تاع الجريوات اللي كنت نحيته بموس برك ولا مغرف. كي يذبل نزيد عليه نص بصله ودجاج، تحبوا ديروا ني ولا يكون عندكم طايب مخبي، ولا تحبوا تغليوه وتفتفتوه وتزيدوه. زيدوا شوية معدنوس، ملح، فلفل اسود وبرك، تقليوه مليح مليح باش يذبل كامل. هذا الحشو يجي يهبل malgré بسيط بصح رائع. نحيه، وفي نفس البريمه تاعي نحط شوية بصل، شوية توم، ونزيد عليه ملعقة تاع طماطم مصبره، نقليهم شوية حتى يذبل، ونزيد عليهم حبه طماطم كبيرة، ندير ملح، فلفل اسود. اذا تحبوا تزيدوا تابل واحد اخر زيدوا، انا هنا زدت غير فلفل احمر. تخليوهم يتقلاو شوية وتروحوا تجيبوا هنا جريوات، هاي ليكم، ندير لها في الوسط شوية ملح وفلفل اسود ونحشيها بهذاك الحشو اللي كان برد. بعدها رايحة نقليهم في شوية زيت حتى يتحمروا شوية مليح، ومن بعد رايحة نزيد نرجعهم في هذيك la sauce ونمرق بشوية تاع ماء. حاولوا ما تغرقوهاش بزاف بالماء، ديروها juste ما يتغطى هذيك الجريوات و ça y est، لانه ما فيهاش روح وليه ليه رايحة طيب. واذا تحبوا الفلفل الحار غير ما تنساوش هذاك القرين تاع الفلفل الحار يزيد بنا jamais صرات. تخليوها طيب مليح، كي تبدا تنشف هذيك la sauce تسمى راهي واجدة، تزيدوا لها شوية من الفوق تاع المعدنوس، واذا تحبوا نعناع تقدروا ديروه في بلاصتو يجي يهبل. وهكا راه واجد للتقديم، تاكلوه بالصحة والهنا، يجيك معسل. صدقوني جربوها والله رايحين تعتمدوها وما بقيتوش طيشوا خلاها جريوات، تولي من تقعد عندكم تروحوا ديروها. جربوها ورجعوا لي بالخبر. bye bye.